انا رجاله صلصه. طلع كده كرفان مرسي يا اولاد الوقت. حاول يا اولاد اديله. صح يا باشا، من جنب دخل يا باشا. ولا خلي بالك وانت بتلعب على سكرنا. خلي بالك. اه هنا اهو. ولا برضه يا باشا. اضرب الجنب التاني ده يا باشا. هناك هناك. اوعى. عشان بس ما تطلعش.